في ساحة المعركة السورية المتضاربة، التقطت الكاميرات المنتشرة في كل مكان عددا لا يحصى من صور ساحة المعركة النابتة بالحياة، من بينها الهدير مشتعل لعملاق فولاذي مثير للإعجاب بشكل خاص. وبعد نظرة دقيقة وجد أنه كان في الواقع عربة كلاسيكية مشهورة، المتحدث باسم ثور الحديدي الأحمر في ذروة الحرب الباردة في 72. وفي الحرب الروسية والأوكرانية، الجيشان الروسي والأوكراني في معركة الدبابات في أفديفكا. لا تزال دبابة تي 72 تظهر في ساحة المعركة حتى بمعايير اليوم، فإن مدفع عيار 125 ملم ودروع مركبة وقدرة على مناورة التي يمكن أن تتسابق سيارة كالدبابة. لا يزال المعيار صلب لقوة القتالية قويا. في الواقع فإن ظهورها في حقبة الحرب الباردة حددت بقوتها خاصة معيار القوة القتالية الحديثة للدبابات. في هذا الفيديو سنلقي نظرة على كلاسيكية هذه الدبابة الحديثة. في أوائل الستينيات جاء مشروع 432 لمكتب تصميم مرزوق تيمار، وخرجت دبابة تي 64 التي تدمج مختلف التقنيات المتقدمة تحت تهديد المدفع الغربي 105 ملم. هذه الدبابة الجديدة منذ بداية المشروع وضعت آمالا كبيرة من قبل الجيش، ولكن عندما بدأ إنتاج الدفعة الأولى من تي 64 جعلت الأعطال المتكررة لدبابات الجيش قلقا. وفي حالة اليأس أمر كاراتيسيف بتصميم نسخة مبسطة من تي 64 مع أداء موثوق وسعر منخفض. أول برنامج تحسيني مقترح هو مشروع 172، والذي كان في الواقع يستبدل تي 64 ب 45 محركا محملا أوتوماتيكيا. وبعد الاختبار الفعلي وجد كارسيف أن المشروع فاشل، وتحسين موثوقية جزء واحد لا يعني أن الخزان بأكمله تصبح موثوقا به. إذا كنت ترغب في ترقية أداء تي 64 بالكامل، من الأفضل إنشاء دبابة جديدة بالشكل البشري. لذلك تم تطوير دبابة جديدة، دبابة القتال الرئيسية تي 72 كالرائدة في دبابة الجيل الثالث بعد الحرب. كانت لدبابة القتال الرئيسية تي 72 مزايا تقنية لم تكن تمتلكها جميع الدبابات الغربية في ذلك الوقت. الشيء الأكثر إثارة للإعجاب هو مدفع أملاس طويل وسميك 46 125 ملم. خلال الحرب الباردة اتبع الاتحاد السوفيتي نظرة لاستخدام دروع للفوز بكمية. حتى عام 1980 كانت الاتحاد السوفيتي مجهزا ب 55,200 دبابة قتال رئيسية، بينما كان لدى الولايات المتحدة 11,920 فقط، ومعسكر ناتو بأكمله له 26,000 فقط. لذلك بناء دبابة يمكنها هزيمة تي 72 أصبح هدفا للدول الغربية. في حرب الخليج في 25 فبراير عام 1991 كانت كتيبة دبابات من الجيش العراقي مع مجموعه 35 تي 72 دبابة هاجمت بقوة كتيبة دبابات عام 1 تابعة للجيش الأمريكي على أمل استخدام الرمال والغبال لشن هجوم مفاجئ على الجيش الأمريكي. عندما دخلت تي 72 موقع عسكري للأمريكية على بعد كيلومترين، تم اكتشافها بواسطة المصور الحراري لعام 1. دخلت كتيبة الدبابات الأمريكية بسرعة إلى حالة قتالية وأطلقت النار بعنف على تي 72 قادمة، وتعرض جنود الدبابات العراقيون الذين لم يروا بعد ذل دبابة عام 1 لضرب.
ولم يتمكنوا من معرفة من أين جاءت القذائف. حسب إحصائيات الجيش الأمريكي تم تدمير كتيبة الدبابات العراقية بالكامل تقريبا في هذه المعركة، حيث تم تدمير 34 دبابة من أصل 35، بينما لم تصب الدبابات الأمريكية بأذى. وهذه الدبابة القتال الرئيسية التي كانت ستخيف للدول الغربية. أداؤها في الخارج مثير للدهشة. اتضح أنه في حرب الخليج دبابة تي 72 أم منتجة في الأوكرانية التي استخدمت في العراق لم يكن لديها درع مركب، ومقذوفات قديمة خارقة لدروع فولاذية 3 BBM-17 التي تم تجهيزها بها. لا يمكن أن تخترق دروع فولاذية متجانسة رأسية 310 مم إلا على مسافة 2000 متر. وبينما كانت قدرة خارقة لدروع للدبابة M1 A1 وصلت إلى 600 مم. بالإضافة إلى ذلك، استثمر الجيش الأمريكي عددا كبيرا من طائرات أباشي مسلحة وطائرات هجومية من طراز A10 في حرب الخليج، وتحت قمع أسلحة أمامية مضادة للدبابات. كانت تي 72 عاجزة في الحرب بأكملها. استخدم الجيش العراقي تي 72 أكثر كنقطة إطلاق نار ثابتة، مما جعل دبابتي تي 72 التي أضعف من خصمها من حيث التحكم في الحرائق والمدى يمكن أن تختبئ فقط في المخبأ وترجف لتصبح هدفا. في السبعينيات اشترت سوريا من الاتحاد السوفيتي وتشيكوسلوفاكيا ما مجموعه حوالي 700 دبابة من طراز تي 72 حتى بداية حرب الأهلية. تجاوزت تي 72 في أيدي حكومة سوريا 1600 مركبة، وأصبحت تي 20 بطبيعة الحال قوة هجومية رئيسية في الحرب الأهلية السورية، على الرغم من أنه في مواجهة متمردين الذين ليس لديهم أي دروع ثقيلة تقريبا. فإن قوة نارية وحشية لتي 72 تركت انطباعا عميقا لدى الناس، ولكن حماية الدروع غير موثوقة بها بارزة أيضا في قتال فعلي. بعد بضع سنوات من حرب أهلية تم تدمير عدد كبير من تي 72 من قبل متمردين. لقد أثبتت الحقائق أن قذافة الصواريخ الروسية RPG-29 وقذافة الصواريخ الكرواتية 179 قادرة تماما على اختراق دروع خلفية جانبية لتي 72، وغالبا ما تجعل أنظمة إخماد انفجار ضعيفة تي 72 في استشهاد بعد إصابتها. في حرب مدينة حيث تم كسر الجدار الأصلي، غالبا ما تم كشط الحواف جانبية لطائرة تي 72 التي لم تكن قوية مع دروع إضافية من قبل أنقاض تاركة جانب دبابة مكشوفة. في ساحة المعركة السورية في مواجهة المتمردين وهجوم عالي أداء من جميع الاتجاهات وهجوم أسلحة تي 72 مضادة للدبابات، حتى لو تمت إضافة دروع تفاعلية لم يكن ذلك كافيا. أجبرت البيئة معيشية قاسية جنود الدبابات السوريين على استخدام أسوار شبكية مضادة للسرقة والطوب وغلاف مدافع وغيرها من مواد خام، إضافة نوع فاصل لدروع فاصل حول ومدى التأثير الذي يمكن أن تلعبه هذه التعديلات فمن غير معروف. يمكن ملاحظة أن تي 72 القديمة أصبحت عاجزة في مواجهة بيئة قتالية معقدة وأسلحة حديثة مضادة للدبابات حتى يومنا هذا. في الحرب الروسية والأوكرانية لعام 2022 دمر الجنود الأوكرانيون دبابة روسية من طراز تي 72 بي بصواريخ جافلين FGM 148.
دخل غزوة روسيا لأوكراني في الأسبوع السادس. ذكرت جمهورية تشيكيا أنه تم إرسال أكثر من 10 دبابات رئيسية من طراز T-72 وناقلات جندي مدرعة BVP-1 إلى أوكرانيا، لتصبح أول دبابات يحصل عليها الجيش الأوكراني منذ اندلاع الحرب. أخبرت وزيرة الدفاع تشيكية كونغرس أنها لن تعترف أو تنكر تفاصيل المساعدات لأوكرانيا، ولكن وفقا لتقارير أجنبية تم تمويل الأسلحة المدرعة من قبل الحكومة التشيكية ومانحين من القطاع الخاص. أما بالنسبة لسلطات براغ فقد تم تقديم حوالي 45 مليون دولار أمريكي كمساعدات عسكرية. كان راديو تشيكا وطني أول من غرد على تويتر مقطع فيديو لقطار يحمل 5 مركبات قتالية و5 ناقلات جندي مدرعة. وفقا للتقارير كانت مهمة هدية متفقا عليها مع حلفاء ناتو. وأكدت مصادر دوائر الدفاع بالبلاد أيضا أنه تم بالفعل إرسال مركبات قتالية وناقلات جندي مدرعة، ولكنها رفضت تقديم المزيد من التفاصيل على أساس قضايا السلامة. يمكننا أن نرى أنه في الحرب الحديثة لا تزال دبابة T-72 في الخدمة من البحث والتطوير حيث الوقت الحاضر، ونشطت في مختلف ساحات القتال. ليس من سهل إنشاء مقاطع فيديو، ورجاء منك الاشتراك إذا ما رأيك في هذه الدبابة. مرحبا بك في ترك تعليق أراك في العدد التالي.